فيما يخص التمرين الثاني من السلسلة الثالثة في مجال العقود المستقبلية، لدينا هذا التمرين يتكلم أكثر عن التحوط. إذا كنا في التمرين الأول لمسنا مفهوم أو فكرة المضاربة، الآن سنلمس فكرة التحوط. ما معنى التحوط؟ احتاط من الخطر. إذا في التمرين لدينا أنه شركة أمريكية تعاقدت مع شركة ألمانية على أن الشركة الأمريكية ستستورد ما قيمته 50 مليون أورو من سيارات من الشركة الألمانية. يعني أنه هذه الشركة الأمريكية ستستورد عدد من السيارات كلفتها هذه الصفقة 50 مليون أورو. يعني هذه الشركة الأمريكية ستدفع للشركة الألمانية هذه القيمة. إذا تم الاتفاق على هذه الصفقة بتاريخ 2/1/2017، لكن اتفقت الشركتان على أن الشركة الأمريكية ستسدد 50 مليون أورو إلى الشركة الألمانية في تاريخ 30/6/2017. إذا الآن هذه الشركة الألمانية اتفقت في 2/1 على استيراد سيارات ما قيمته 50 مليون أورو من الشركة الألمانية، على أن تسددها هذه القيمة في تاريخ 30/6/2017. الآن ما هو الخطر الذي يحيط بالشركة الأمريكية؟ الخطر الذي يحيط بالشركة الأمريكية هو خطر تغيرات أسعار الصرف في هذا التاريخ وتاريخ التسديد، لأنه 50,000 يورو ستتحصل عليها الشركة الأمريكية من خلال شرائها، لأن الشركة الأمريكية الموجودة في الولايات المتحدة الأمريكية عملتها الدولار. إذا في هذه الحالة، حتى لنقل مثلا في تاريخ الاتفاق على هذا العقد كان 1 أورو يساوي مثلا 0.664 دولار، أي أنه 0.664 دولار لكل 1 أورو. إذا في هذه الحالة هذه الشركة الأمريكية حتى تتحصل على 50 مليون أورو يجب عليها أن تدفع ما قيمته 33 مليون و200 ألف دولار للحصول على 50 مليون أورو. يعني هنا 0.664 في 50 مليون، أي أن هذه الشركة الأمريكية من أجل إتمام هذه الصفقة عليها أن تشتري 50 مليون أورو، تشتريها ب 33 مليون و200 ألف دولار على أساس هذا السعر. لكن أسعار الصرف كما نعلم أنها ليست ثابتة وإنما متغيرة، وبالتالي هناك خطر تغيرات أسعار الصرف، خاصة الارتفاع. حتى الانخفاض هو لصالح هذه الشركة، أما الارتفاع فهو خطر على هذه الشركة. كيف ذلك؟ لنقل أنه في تاريخ 30/6 أي تاريخ التسديد لقيمة الصفقة أصبح، يعني مثلا ارتفع سعر الصرف وأصبح يساوي مثلا 0.710 دولار لكل أورو، يعني 1 أورو أصبح يقدر ب 0.710 دولار. إذا في هذه الحالة لنقل أن هذه الشركة الأمريكية اتفقت وانتظرت، لم تفعل أي شيء، وانتظرت إلى أن جاء تاريخ التسديد. تاريخ التسديد هي لا تملك 50 مليون أورو. إذا في هذه الحالة عليها أن تشتريها بعملتها. إذا سعر الصرف ارتفع على أساس أنه في بداية الاتفاق هذه الصفقة كانت تكلفها 33 مليون و200 ألف دولار.
على أساس هذا السعر. الآن كيف ما هو المبلغ الذي أصبح يكلف هذه الشركة لكي تؤمن مبلغ 50 مليون أورو؟ إذا حسب هذا السعر والذي قد ارتفع، أصبحت هذه الصفقة تكلف هذه الشركة ما يقدر ب 35 مليون و500 ألف دولار. أي الشركة الأمريكية حتى تتحصل على 50 مليون أورو، وهو الذي تم الاتفاق عليه، مبلغ ثابت، عليها أن تدفع 35 مليون و500 ألف أورو، لأنه في بداية الأمر كانت تعتقد أنه يكلفها فقط 33 مليون و200 ألف أورو. لكن ما سبب ارتفاع التكلفة؟ سببها ارتفاع سعر الصرف. لذلك نقول أنه تغيرات سعر الصرف خاصة في جانب الارتفاع، لأنه الانخفاض هو لصالح هذه الشركة، لأنه 33 مليون و200 ألف دولار ستنخفض. لذلك ارتفاع أسعار الصرف يخلق خطر بالنسبة لهذه الشركة. إذا حتى تحتاط من خطر ارتفاع تكلفة الحصول على 50 مليون أورو، هذه الشركة عليها أن تدخل مباشرة وبالتوازي في عقد مستقبلي أو عقد آجل بصفة عامة. الآن التمرين لدينا عقد مستقبلي. إذا هنا لما تعاقدت هذه الشركة الأمريكية مع الشركة الألمانية على أن تستورد ما قيمته 50 مليون أورو من سيارات، على أساس أن الدفع يكون في 30/6، وأن العقد كان في 2/1/2017 في نفس السنة. إذا في هذه الحالة هناك احتمال تغيرات سعر الصرف، قلنا خاصة في الارتفاع، حتى نحتاط ونضمن أن التكلفة التي تحسب عليها هذه الصفقة لا تتغير. على هذه الشركة الأمريكية أن تدخل في عقد مستقبلي أو عقد آجل بصفة عامة. هنا في التلميذ نحن في العقود المستقبلية نقول عقد مستقبلي. على هذه الشركة أن تدخل في عقد مستقبلي بالتوازي مع هذه العملية، وهو عقد منفصل عن هذه الشركة. إذا هذه الشركة عليها أن تدخل في عقد مستقبلي لشراء 50 مليون أورو بسعر 1 أورو يساوي 0.664 دولار، أي سعر التنفيذ. هذا يولي سعر التنفيذ، وهو مجبر في نهاية التاريخ، لأنه لما هذه الصفقة ذات الشركة الأمريكية مع الشركة الألمانية، الآن حتى تحتاط من خطر ينجم عن هذه الصفقة وتغيرات سعر الصرف نحو الارتفاع، تدخل في عقد مستقبلي، وهو شراء ما قيمته 50 مليون أورو بسعر 0.664 دولار للأورو الواحد، أي بهذا السعر. التاريخ يكون موائم لهذا التاريخ، يعني هنا تاريخ الاتفاق مثلا يكون في 2/1، على أنه في العقد المستقبلي الاستلام والتسليم يكون في 30/6. وبالتالي هذه الشركة الأمريكية لما يأتي تاريخ التسديد ونقول فعلا قد ارتفعت الأسعار وأصبح سعر الصرف هو 0.710 دولار لكل أورو واحد، إذا هذه في السوق العادي، سوق الصرف الحاضرة. إذا هنا تكلفة بالنسبة لهذه الشركة الأمريكية، لأن عليها تسديد ما قيمته 50 مليون أورو للشركة الألمانية. في هذه الحالة هذه الشركة احتاطت من هذا الخطر الارتفاع، قد دخلت في عقد مستقبلي. إذا تقوم بشراء ما قيمته 50 مليون أورو من العقد المستقبلي ب 0.664، تستلم 50 مليون أورو وتمنحه للشركة الألمانية بأقل الأضرار. إذا هذا ما ينص عليه هذا التمرين، لأنه لو نكمل نص التمرين نقول أنه
وبقصد الحماية من مخاطر ارتفاع سعر الأورو مقابل الدولار وقت التسديد 30/6/30/6 عفوا، أبرمت الشركة الأمريكية في نفس التاريخ 21/21 في سوق العقود المستقبلية وبواسطة أحد بيوت السمسارة عقد شراء 50 مليون أورو ب 0.64 دولار لكل أورو. إذا المطلوب كان ما هي وضعية الشركة الأمريكية إذا ارتفع سعر صرف الدولار باليورو إلى 0.710 دولار لكل يورو. والسؤال الثاني كان ما هو وضع هذه الشركة إذا انخفض سعر الصرف، لأنه تبقى عبارة عن تغيرات لا يمكن الجزم أو القطع بحدوثها، لأنه هنا يتوقع هذه الشركة الارتفاع، ممكن أنه ينخفض السعر بدل ارتفاعه. إذا الآن ماذا يحدث لهذه، ما هي وضعية هذه الشركة في حالة الارتفاع وما هي وضعية هذه الشركة في حالة الانخفاض. إذا هنا يعني نحسب الأرباح وخسائر هذه الشركة. إذا لدينا أولا وضعية الشركة الأمريكية في حالة ارتفاع سعر الصرف. الآن سعر الصرف قد ارتفع وأصبح 1 أورو يساوي 0.710 دولار، أي أنه 0.710 دولار لكل 1 أورو. إذن وبالتالي وبدخول هذه الشركة في عقد مستقبلي قد احتاطت من هذا الارتفاع، حيث أنها تجنبت خسارة تقدر ب2,300,000 دولار. كيف ذلك؟ هذه الشركة اتفقت مع الشركة الألمانية على أنها ستسددها في 30، هنا لما نقول ارتفاع السعر يعني في تاريخ التسديد، يعني هنا في 30/6/2017، يعني التاريخ الذي يجب على الشركة الأمريكية أن تدفع قيمة استيرادها لتلك السيارات، والتي تقدر ب50 مليون أورو، عفوا 50 مليون أورو. إذا في هذه الحالة على هذه الشركة أن تحصل على هذه القيمة، تحصل عليها من سوق الصرف، لكن سوق الصرف هو 0.710 دولار، يعني هنا تجينا 50 مليون أورو في 0.710، تصبح لنا النتيجة خصها تدفع في سوق الصرف 35,500,000 دولار. أي أن هذه الشركة الأمريكية لما تمشي لسوق الصرف عادي في تاريخ 30/6 ستدفع ما قيمته 35,500,000 دولار باش تحصل على 50 مليون أورو. لكن هذه الشركة احتاطت من هذا الارتفاع ودخلت في عقد مستقبلي، يعني أن هذه 50 مليون أورو ما راهيش ماشية تجيبها من السوق الحاضرة لسوق الصرف، وإنما احتاطت بعقد مستقبلي، وبالتالي ستشتريها بالعقد. إذا هذه العقد 50 يعني ستتحصل على 50 مليون أورو ب 0.664 وسعر الذي تم الاتفاق عليه في العقد، لتصبح لنا القيمة 33,200,000 دولار. أي أن هذه الشركة بدل أن تدفع 35,500,000 دولار للحصول على 50 مليون أورو ومنحها للشركة الألمانية، ستدفع 33,200,000 دولار بدل 35،
لحصولها على 50 مليون أورو وتدفعها للشركة الألمانية. أي أن هذه الشركة قد تجنبت خسارة تقدر ب2,300,000 دولار. إذا في هذه الحالة لو أنها ما دخلتش العقد المستقبلي كتدفع 35,500 مليون دولار، لكن بدخولها هذا العقد تجنبت خسارة تقدر ب2,300,000 دولار. إذا هذا في حالة الارتفاع، لأنه كما قلنا العقود المستقبلية هي عقود إلزامية. الآن في حالة الانخفاض ماذا سيحدث؟ إذا ثانيا حسب معطيات التمرين قال لك الآن نحلوا لو أن الأسعار بدل أن ترتفع أسعار الصرف بدل أن ترتفع انخفضت، أي في حالة انخفاض سعر الصرف وأصبح 1 أورو يساوي 0,580 دولار، أي أنه 0,580 دولار لكل 1 أورو. إذا هنا في هذه الحالة جينا في تاريخ التنفيذ اللي هو 30/6/2017 تاريخ التسديد للشركة الألمانية. إذا في هذه الحالة نقول أنه هذا المستثمر اللي هو الشركة الأمريكية حتى تتحصل على 50 مليون أورو حسب السعر الجديد 580 دولار ستدفع ما قيمته 29 مليون دولار. هو أمر جيد، لكن وهذا من مخاطر هذه العقود، لكن ما يميز العقود المستقبلية أنها إلزامية التنفيذ. بالرغم لأنه 29 مليون دولار هي في السوق الحاضرة لسوق الصرف، لكن هذه الشركة الأمريكية لا يمكنها الحصول على 50 مليون أورو ب 29 مليون دولار، لأنه هذا السعر هو في السوق الحاضرة لسوق الصرف. لكنها تعاقدت هي في عقد مستقبلي مع طرف آخر، مع بائع في هذا العقد، على أنها ستشتري منه 50 مليون أورو بسعر 0,664 دولار لكل أورو، لتصبح النتيجة أي أنها ستدفع 33 مليون و200 ألف دولار. إذا هنا هذا العقد إلزامي، هذا هو العقد المستقبلي. هنا هذا العقد إلزامي بالرغم من أن السوق الحاضرة مربحة للشركة الأمريكية أكثر من العقد، لأنه ما الأفضل أنها تدفع 29 مليون أورو دولار حتى تحصل على 50 مليون أورو، أم أنها تدفع 33 مليون و200 ألف دولار باش تتحصل على 50 مليون أورو؟ أكيد أن السوق الحاضرة أحسن لها. لكن العقد المستقبلي إلزامي التنفيذ، وبالتالي هذه الشركة الأمريكية حتى لو انخفض السعر ستشتريه بالعقد المستقبلي، أي ستشتريه ب 6,664 دولار لكل أورو، وستدفع 33 مليون و200 ألف دولار، وهي النتيجة التي كانت تحتسب عليها منذ البداية، منذ 2/1/2017. لذلك نقول أنه ليست بخسارة حقيقية، وإنما نقول أنها خسارة نظرية، لأنه لو نقول أنه هذه القيمة قد حسبت عليها منذ البداية، لكن أنه 29 مليون دولار نقول أنها ضيعتها على نفسها. لذلك نقول هذا النوع من الخسارة والتي تقدر ب 29 مليون ناقص 33 مليون و200 ألف تقدر ب 4 ملايين و200 ألف، في هذه الحالة نقول عنها خسارة نظرية وليست حقيقية، لأنه لم تتكبدها فعلا هذه الشركة الأمريكية، وإنما نقول أنها ضيعت على نفسها ما قيمته 4 ملايين و200 ألف
دفعته في العقد المستقبلي إن كان مشات في السوق الحاضرة. إذا هذا فيما يخص عملية التحوط، لأنه إذا صدقت توقعات هذا المستثمر نقول أن هذا المستثمر قد تحوط بامتياز، أي أنه كما شفنا في حالة الارتفاع قد تفادى خسارة تقدر ب2,300,000 دولار. إذا هنا أما في حالة الانخفاض فليست هي فعلا بخسارة حقيقية، خاصة إذا كنا في مجال التحوط، وإنما في التمرين في هذه الحالة لهذا التمرين نقول عنها أنها خسارة نظرية. إذا هذا فيما يخص التمرين الثاني. إذا نكتفي بحل التمرين الأول والتمرين الثاني لنفتح مجال للمناقشة مع بعض بطبيعة الحال في الجروب الهندسة المالية. إذا بعد هذه المناقشة نكمل التمرين الثالث إن شاء الله.